ما عرفتش. شنو تبغي تقول لها كانت كتسمعنا دابا؟ انا نقول الله يسامح. سامح لها؟ آه. من قلبك؟ والله العظيم. عرفتي علاش؟ حيت الله سبحانه وتعالى قال لك والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. انا كنعس دابا بالله واخا تعدات عليا. سولوك على كيفاش تجمعتي ديك 900 مليون، شرح لهم كيفاش 900 مليون ومنين جات 900 مليون وشنو هي 900 مليون. هذيك 900 مليون راه عرفتي فاش؟ راه قلت لك جوج فيرمات ياك، 4 ديال الديور و4 هنايا هي 8، والفلوس اللي كانوا في البنكه ديال الوالد الله يرحمه منين توفى. يعني ورثه كاملة، ورثه كاملة زائد داكشي اللي كان عندك، داكشي اللي كان ماشي هي. انا عطيتها la procuration، قلت لك واحد الطرف ماشي دات كلشي، هي واحد الطرف حيدته انايا ياك، ولكن اش قلت؟ يعني تقريبا في داكشي اللي دات 900 مليون تقريبا. قلت اللهم هي والحلال ولا غنبقى انايا نخسر فيهم هكا. دابا الا جات وقفات عليك هنا بدر وقالت لك يلا حيد من هذا الشارع ويلا، هي ترجع معاها؟ هي نكذب عليك، النعاس هنا واخا تصب عليا الشتا. قلتي لي بان فاش مرضتي وما بقيتيش قادر ودات لك رزقك كامل، دارت لك طلاق الشقاق. كيفاش دارت لك طلاق الشقاق؟ اشرح لي يا خويا. مشيت انا مريح في l'hôtel، عاد وقف عليا هذاك سميتو العون القضائي. جا عندك العون شنو قال لك؟ عرفاتني كنبات تمايا، مشات تسولاش، قال لي شوف، قال لها التنازل صافي وطلقها، راه دايرة عليك دعوه. علاش؟ باش كانت غادي تشدني ديك الساعة، انا داير لها مؤخر الصداق. واحد الوقت وانا نقول لها نعيمه راه جيت مشيت عندها حتى للدار، انا كاع جبت السمية. المهم قلت لها نعيمه ها انت خلينا نقادوا الامور ونرجعوا. قالت لي لا انا باغا نطلق، صافي باغا نطلق. صافي هي محمرة في الطلاق. وياه، اقسم بالله العلي العظيم لا مشيت معاها حتى المحكمة، هي في الفردوس، هي في الاول فانيت. اما الاولى راه طلقت انا ديك الساعة كانت محكمة في الحبوس، ولكن هذيك كانت شوية قبيحة، هذاك هو اللي كرهني فيها. اما وليت تنقول واحد الوقت اش تنقول كون بقات على الاولى وهانيه، حيت الاولى ما كانتش كدير. شنو استفدتي من الزواج السي بدر؟ شنو استفدتي من الزواج؟ شنو استفدتي من هاد الحياة؟ شوف انا نقول لك واحد الحاجة، الحياة اللي غتستافد منه هو هذا الباب يدخل معاه بنادم ويقول بسم الله ويؤدي الصلاة ديالو والعبادة. الاغلاط اللي درنا حنايا راه حتى حنا درنا اغلاط، راه ماشي انا ملاك. انت كنتي شوية ماشي درنا اغلاط واغلاط واغلاط، ولكن خير الخطائين التوابون. حيت واحد الوقت الا ما رجعتيش الله غيرجعك صحة، الا كان كيحبك. الا ما كيحبكش غيعطيك الدنيا كاملة يقول لك سير عوم فيها. خرجت عليك مرا في الاخر، دات لك كلشي، خلاتك الله كريم. الرسول عليه الصلاة والسلام نهار مشى في الاسراء والمعراج ياك، طلع راه شاف الجنة وشاف النار وشاف، ومنين شاف جهنم اش قال؟ هي واخا ما خصناش نقولوها، ماشي راه هي اللي كاينه، ولكن ما غاديش نعموها على كل شيء. نظرت في جهنم فوجدت اكثر اهلها النساء. وراه هو اللي قال، انا ما قلتهاش انا. والله سبحانه وتعالى كيحب النساء، عرفتي علاش؟ اعطيهم سورة في القران، ولكن شكون هم؟ النساء الاحرار. خليني من les arnaqueuses اللي باغا تاكل وتشرب، اللي باغا على الحرام.